ربنا سبحانه وتعالى قال في كتابه الكريم: فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. النهارده احنا بنذكر كل أبناء الوطن برجال كتبوا أسمائهم بحروف من نور في سجل البطولات العسكرية، رجال ضحوا بأرواحهم وقطع غالية وأجزاء غالية من أجسادهم من أجل مصر، رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فكان حقا علينا أن نذكرهم اليوم ونذكر أيضا أجيال ما تعرفش هؤلاء الرجال. النهارده في يوم الشهيد، يوم 9 مارس، وده اليوم اللي استشهد فيه الفريق عبد المنعم رياض. النهارده هنذكر كل ابناء الوطن بالبطولات اللي قام بيها هؤلاء الرجال. بيسعدنا يكون في ضيافتنا وضيافتكم النهارده السيد اللواء رفعت مصطفى الزعفراني، احد ابطال قوات الصاعقه المصريه والمجموعه 39 قتال. اهلا بحضرتك معانا. والسيد اللواء محيي نوح، احد ابطال قوات الصاعقه المصريه والمجموعه 39 قتال. اهلا بحضرتك وكل سنه وحضراتكم طيبين. سنة وانت طيبة. 9 مارس زي ما قلنا هو يوم مشهود لمصر، وهو يوم استشهاد الفريق عبد المنعم رياض، ويمكن الاجيال الجديده ما تعرفش البطولات اللي قام بيها الابطال دول علشان فعلا نحرر ارضنا، عشان نقدر ان احنا نسترد ارضنا. ويمكن تواصلت بعد كده الاجيال في ان هي تقوم بادوارها زي ما شفنا في 25 يناير. لكن عايزين نفتكر بقى يوم 9 مارس سنه يوم استشهاد الفريق عبد المنعم رياض. حضرتك تكلمنا عنه. هو اولا نقول: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون. صدق الله. احنا بنتكلم النهارده في يوم الشهيد. يوم الشهيد هو ذكرى استشهاد الفريق والجنرال الذهبي عبد المنعم رياض. عبد المنعم رياض ولد في احدى قرى الغربيه، وعبد المنعم رياض سمي الجنرال الذهبي. ليه يا فندم؟ اطلقوا عليه ده الروس هم اللي اطلقوا عليه الجنرال الذهبي. ليه؟ لانه كان يتمتع بذكاء كبير جدا، يتمتع بحسن اداره المواقف. فكان الشهيد عبد المنعم رياض هو مثال للجنديه المصريه. لو احنا جينا كتير من الشباب تقول ميدان عبد المنعم رياض، طب مين هو عبد المنعم رياض؟ لابد ان الشباب يعرفوا مين هو عبد المنعم رياض. لو سمحتي اقرا لك انا بعض الحاجات عن الشهيد عبد المنعم رياض عشان حاجات موثقه. احد الحاجات البطولات اللي قام بيها الفريق عبد المنعم رياض. اتفضل يا فندم. ولد الشهيد عبد المنعم رياض في قريه سبرباي احدى ضواحي مدينه طنطا يوم 22 اكتوبر عام 1919، وأنهى دراساته بالكلية الحربية عام 1938. نال شهادة الماجستير في العلوم العسكرية عام 1944. أجاد عدة لغات منها الإنجليزية والفرنسية والألمانية والروسية. أتم دراساته بأكاديمية ناصر العسكرية العليا عام 1966، ورقي إلى رتبة الفريق في مايو 1967. وبعد سفر الملك حسين ملك الأردن القاهرة التوقيع على معاهدة الدفاع المشترك، عين عبد المنعم رياض قائدا لمركز القيادة المتقدم في عمان، فوصل إليها في الأول من يونيو 1967. وعندما اندلعت الحرب بعد ذلك ب6 أيام عين قائد عام للجبهة الأردنية، ثم اختير يوم 11 يونيو 67 رئيسا لأركان حرب القوات المسلحة. أشرف عبد المنعم رياض على الخطة المصرية لتدمير خط بارليف خلال حرب الاستنزاف، ورأى أن يشرف على تنفيذها بنفسه، وتحدد يوم السبت 8 مارس 1969 موعدا لبدء تنفيذ الخطة. وكان 9 مارس كان يوم استشهاده. كان 9 مارس يوم استشهاده، دي يوم 8 مارس. في التوقيت المحدد انطلقت النيران المصرية على طول خط الجبهة لتكبد الإسرائيليين أكبر قدر من الخسائر في ساعات قليلة، وتدمر جزءا من مواقع خط بارليف، وإسكات بعض مواقع مدفعيته في أعنف اشتباكات شهدتها الجبهة عام 73. صباحة اليوم التالي اللي هو 9 مارس بقى، أيوة، قرر عبد المنعم رياض أن يتوجه بنفسه إلى الجبهة عشان يشوف نتيجة الضرب اللي حصل يوم 8 مارس، ليرى عن كسب نتائج المعركة ويشارك جنوده
في مواجهة الموقف، وقرر أن يزور أكثر المواقع تقدما التي لم تكن تبعد عن مرمى النيران الإسرائيلية سوى 250 متر، ووقع اختياره على موقع رقم 6، وكان أول موقع يفتح نيرانه بتركيز شديد على دشم العدو في اليوم السابق. يعني ما اهتمش، انا عايزين بس نوصل للشباب ان في الوقت دوت ما اهتمش بنفسه وما اهتمش ان هو يبقى في المؤخره، لكن كان متقدم بالظبط في وسط جنوده عشان يضرب المثال الحي للقائد الحقيقي اللي المفروض يبقى متواجد. يمكن من ضمن القاده المهمين جدا ايضا واللي استشهدوا برضو كان الشهيد ابراهيم الرفاعي. الشهيد ابراهيم الرفاعي كان قائد الفرقه 39 ويمكن الفرقه 39 ردت على استشهاد الفريق عبد المنعم رياض، مش كده يا فندم؟ هو الشهيد ابراهيم الرفاعي كان قائد المجموعه 39، والحقيقه كان نعم الاخ والقائد والمعلم. حقيقي كنا بنحس ان احنا كلنا اسره واحده، فكنا بنحافظ على بعضنا كلنا. والشهيد ابراهيم الرفاعي استشهد يوم 19 اكتوبر. ولما استشهد الفريق عبد المنعم رياض يوم 9 مارس طلب من المجموعه تنفيذ عملية ردع للموقع اللي هو ضرب على الشهيد عبد المنعم رياض. وفعلا تم المهمة خدتها المجموعة 39 قتال ولتنفيذ إغارة على موقع لسان التمساح في البحيرات. وكانت دي أول إغارة على مستوى القوات العربية على اليهود على الإسرائيليين على موقع إسرائيلي، وكانت حافلة بالأحداث. والحقيقه اللي هو محيي كان احد المنفذين وانا كنت معاه، يعني هو يوميها اصيب للاسف يعني، وكنت معاه في هذا الموضوع في اثناء الاصابه. فهو نفذوا العمليه انتقاما للشهيد عبد المنعم رياض، يعني اتاخد حق الشهيد عبد المنعم رياض. ده احنا عايزين برضو المشاهدين اللي معانا بعض لما كان مصاب في مستشفى المعادي. يعني لو نقدر نعمل زوم ان شويه على الصوره، هو فعلا اللي هو محيي ده كان اثناء اصابته في هذه المعركه، معركه التمساح، وزاروا الرئيس جمال عبد الناصر. بالظبط كده، زاروا الرئيس جمال عبد الناصر في مستشفى المعادي. واتنفذت العمليه انتقاما لاستشهاد عبد المنعم رياض، اتاخد حقه على طول. الكلام ده نفذ يوم 19 ابريل سنه 68. يعني قد ايه المصريين فعلا مساندين لبعض، يعني الابطال، يعني دم الشهيد ما بيروحش هدر. لا الحقيقه ما دم الشهيد عمره ما يروح هدر. وبعدين احنا نتمتع بجندي مصري اصيل فرعون. الحقيقه انا حاربت مع ناس، مع جنود الحقيقه الراجل يساوي 10 بالرجوله وبالجدعنه. مفيش حاجه اسمها بتدي له امر على انه ممكن يخش ويستشهد يقاتل مقتول وفي نفس الوقت بينفذ. فدي برضو حاجه يعني بدون امكانيات، يعني بياكل رمل على الشرب ميه مش عارف ايه، مفيش امكانيات، ومع هذا بيقوم بالتنفيذ على اكمل وجه. اليهود كانوا بينفذوا عمليه سطحيه والاعلام كله الاسلحه كلها بتساندها، زائد الاعلام كله بيسانده بحيث يظهر حاجه ان هي حاجه كبيره وهي حاجه في الاساس بسيطه. استاذن حضرتك معانا تليفون من النقيب علي عبد الحميد. مساء الخير يا فندم. سياده النقيب. ايوه يا فندم. اهلا بيك وكل سنه وحضرتك طيب. احنا عايزين نقول بس ان سياده النقيب هو احد ابطال حرب اكتوبر ايضا، واحد مصاب بالعمليات الحربيه، مظبوط؟ انما صوته مش واضح يا فندم. ان شاء الله. ممكن تكلمنا عن ظروف اصابتك؟ نعم يا فندم. كلمنا عن ظروف اصابتك. كانت سنه 73. حضرتك سامعني يا فندم؟ ايوه يا فندم. ممكن تكلمنا عن ظروف الاصابه؟ ايوه يا فندم، في معركه 56 يا فندم. 56؟ نعم يا فندم. واضح ان الصوت مش واضح. انا بعتذر معلش، يعني احنا برضو عايزين نقول بشكر حضرتك حاول تتصل بينا مره ثانيه يكون بس الصوت واضح. انا عاوز اوضح، اتفضل يا فندم. عاوز اوضح حاجه في المعركه بتاعت، لان دي معركه فاصله اللي هي معركه انتقام للشهيد عبد المنعم رياض. بعد ما استشهد الشهيد عبد المنعم رياض في 9 مارس سنه 69 جات لنا التعليمات ان احنا ندمر هذا الموقع اللي خرجت منه الدانه اللي استشهد بسببها الشهيد عبد المنعم رياض. احنا استطلعنا الموقف، رحنا استطلعنا من مبنى الارشاد في هيئه قناه السويس،
مجموعه من الضباط طلعنا وشفنا الموقع، شفنا دخول وخروج العدو، وبعدين شفنا الموقع عباره عن 4 دشم. عشان المشاهد يعرف، الدشمه عباره عن مكان كبير، حجره كبيره، والدشمه دي فيها مزاغل، المزغل ده يطلع منه المدفع يضرب، وكانوا بيضربوا باستمرار على مدينه الاسماعيليه، يطلع منه المدفع يضرب ويرجع تاني. 4 دشم محصنه، بيتحركوا هم دايما اليهود او الاسرائيليين ما بيتحركوش الى خلف جدر، فكانوا عاملين خنادق بيتحركوا منها. استطلعنا الموقع، عملنا موقع مشابه في الخلف، قسمنا نفسنا مجموعات، كل مجموعه هتطلع على دشمه عشان تدمر تدمر هذا الموقع. يوم احنا انتقمنا له يوم 19/4 سنه 69، يعني بعدها بحوالي 40 يوم. استطلعنا الموقع، قسمنا المجموعات، 4 مجموعات اقتحام، في الوسط الشهيد ابراهيم الرفاعي، معانا مجموعه تانية لحمايه القوارب، في مجموعه بيقودها احمد رجائي عطيه، مجموعه بيقودها وئام سالم، مجموعه بيقودها محسن طه، مجموعه بيقودها احمد رجائي عطيه، مجموعه على الشط معاها في علي نصر مع القوارب، مجموعه تانية كانت باللواء مصطفى كمال وكان معاه رفعت الزعفراني. مجموعات متكامله كانت موجوده عشان تدمر هذا الموقع. عبرنا المسافه بين شط القناه والموقع في حدود 3 كيلو. عبرنا من الاسماعيليه تحت ستر ضرب نار مدفعيه، مدفعيه بتضرب ستاره المدفعيه على الجبهه كلها عشان ما تعرفش اتجاه الهجوم. بدانا 6 قوارب، معانا اسلحتنا، معانا افرادنا 64 فرد. الموقع ده كان فيه 40 فرد. نزلنا جنوب الموقع بحوالي 150 متر. ابراهيم الرفاعي ادى تعليمات للمدفعيه رفع الضرب. رفع الضرب المدفعيه، بدانا نقتحم الموقع. تقتحموا كل مجموعه ليها دشمه بدات تدخل عليها. دخلنا على الدشم، دمرنا الدشم بتاعه العدو بالقنابل اليدويه، قنابل الدخان، بالاسلحه الرشاشه، بالبنادق الاليه. قضينا على قوه الموقع ال 40 فرد. وكان اسر الجندي الاسرائيلي كان في نفس الواقع ولا كان في واقعه ثانيه؟ كان واقعه ثانيه. انزلنا العلم الاسرائيلي، رفعنا العلم المصري. ده الكلام ده في 69. رفعنا العلم المصري، ولعنا جميع المعدات اللي موجوده في الموقع، وجبتوا اسلحه، وجبنا اسلحه من الموقع. انسحبنا من الموقع بعد ما بدات طيران العدو ودبابات العدو تتحرك في اتجاه الموقع. جات لنا، احنا ما كناش هننسحب، جات لنا مواقع الاوامر بالانسحاب. طب احنا معانا الاستاذه ليلى بنت الشهيد ابراهيم الرفاعي على التليفون. مساء الخير يا استاذه ليلى. مساء النور، ازي حضرتك؟ اهلا بيكي، ويعني تحيات المصريين كلها لحضرتك وطبعا للشهيد والد حضرتك اللي فعلا قام بالبطولات العظيمه. النهارده احنا بنحاول ان احنا يعني نرد ولو جزء من جميل فعلا الابطال دول اللي قدروا ان هم يخلونا قاعدين على ارض مصر مره ثانيه بعزه وبكرامه. عايزه يعني هل تفتكري ولا كنت صغيره في الوقت دوت وقت الاستشهاد الشهيد ابراهيم؟ حضرتك انا كنت طفله، بس انا واخويا كنا بنروح المجموعه احنا صغيرين، وانا اعرف اللي هو محي واللي هو رفعت من هم عندهم حاجه 20 سنه. ف يعني شفنا وتعلمنا مثال الرجوله والعسكريه وحب الوطن منهم، من والدي ومن مجموعه 39. وهم كانوا بيضحوا بحياتهم ومستقبلهم وبكل شيء فدى الوطن عشان يوصل لليوم اللي احنا فيه دلوقتي. سيادة اللواء بيقول ان حضرتك بتضربي نار كويس، اتعلمتي وانت صغيره ولا ايه؟ يا فندم؟ سيادة اللواء بيقول ان حضرتك بتعرفي تضربي نار كويس. الحمد لله. واخده البطوله من الوالد بقى. هو الحقيقه والدي ما كانش بيفرق بينا ان احنا ولد وبنت يعني، بس كانت من اساسيات التعليم ان احنا نتعلم الرمايه. فالحمد لله يعني انا عرفت برضو ان لغايه النهارده نحب بلدنا ازاي، وانا ليا عم شهيد وليا خال شهيد. ف يعني انا اعرف معنى الشهيد يعني ايه. الحمد لله. وكان اكبر تكريم ليهم من ربنا ان هم في الجنه بعد كل المجهود اللي هم عملوه.
وانا بحيي طبعا روح الفريق عبد المنعم رياض، لان ده كان رمز للرجوله والعسكريه المصريه، وكان قدوه لوالدي، لان والدي كان سنه صغير ايامها برضو، وهو كان قدوه ليهم، والحمد لله ان احنا عرفنا نجيب حق الوطن كله الحمد لله. الحمد لله. هو انا عرفت برضو ان يعني في كل ذكرى لاستشهاد الشهيد ابراهيم الرفاعي ان المجموعه كلها بتتجمع يعني بيحيي هذه الذكرى. طبعا الحمد لله الحمد لله. هم عاشوا الحقيقه يعني طول عمرهم اتعاشوا، كانوا عايشين كانهم اسره واحده. فهم عندهم وفاء، وعندهم وفاء للقائد بتاعهم، وعندهم حب لبعضهم. فالحمد لله لغايه النهارده ده اليوم فعلا اللي بنتجمع فيه كلنا، واليوم اللي بتمناه يجي كل سنه عشان اشوفهم ونستعيد ذكرياتنا، وبحس ان انا والدي موجود معانا، وشيء يشرفني ان انا هم لسه بيحبوا بعض لغايه دلوقتي، ولسه بيتجمعوا، ولسه ذكرى والدي موجوده كانه عايش، وربنا يديهم الصحه لان هم يستاهلوا يعني كل خير الحمد لله. رب. انا بشكر حضرتك جدا. انا اللي متشكره جدا، وكل سنه وهم طيبين ومصر كلها طيبه. وحضرتك طيبه. شكرا ليكي. مع السلامه. شكرا لحضرتك. هو جميل كمان ان الوفاء لسه موجود ما بين فعلا، يعني انتوا كفرقه 39 برغم مرور السنين دي كلها، لكن لغايه النهارده لسه بتذكروا قائدكم قد ايه يعني في يوم استشهاده. وده اللي احنا عايزين نغرزه في اجيالنا. انا بقول حاجه، انا بعمل هذا الاجتماع سنويا عندي في ابو حماد شرقيه. بعمله، هو بيتكفل فيه اللي هو محيي بعمله من الالف للياء. ليه؟ عشان كلنا نتقابل مع بعض ونعيد ذكرياتنا مع بعض. طب احنا عايزين نعيد الذكريات برضو للشباب، ونفكرهم بقى بالمعارك اللي انتوا قمتوا بيها فرقه 39 قتال. معركه راس العش حضرتك ممكن تتكلم. انا بس عايز اقول حاجه قبل ما نتطرق اليها. انا عاوز ما دام احنا في يوم الشهيد نقول جميع الشهداء بتاع المجموعه اسمائهم لو سمحتي لي. في الشهيد ابراهيم الرفاعي طبعا استشهد في 19/10/73 في الاسماعيليه. في شهيد تاني كان رائد اركان حرب محمد عصام الدالي، ده من عائله الدالي من البدرشين، وده كان ضابط على كفاءه عاليه جدا، وكان من احسن الضباط في المدفعيه، وانضم مع المجموعه. استشهد في 31/8/69 في الكارانتينا، معركه الكارانتينا. في معركه لسان التمساح استشهد مننا 9 اللي هو رقيب موسى عبد العاطي، ثانيه مش الاولى، وعريف بحري محمد عبد الحميد. مرتين معركه التمساح مرتين. التمساح مرتين. المره الاولى ما كانش فيها شهداء وما كانش فيها اللي قعدنا على الموقع حوالي ساعتين. اما المره الثانيه حصل فيها شهداء لانه كانوا عارفين مسبقا ان احنا رايحين. ما احنا عايزين نعرف المواقع دي تمت ازاي وتم اقتحامها ازاي. اسمحي لي بس اقول اتفضل يا فندم. هم يعني عريف طه سباعي حداد، جندي مجند ثاقب محمد جاد، جندي مجند محمد العوضي، جندي مجند محمد زناتي، جندي مجند محمد عم منعم، جندي مجند محمد عم منعم الماطي، جندي مجند الباس سليم، جندي مجند عامر يحيى، عريف احمد مطاوع. دول شهداء المجموعه 39 قتال. طب نتكلم بقى علشان الوقت للاسف بدا يجري بينا، احنا محتاجين حلقات وحلقات. عايزين نعرف المواقع بقى اللي انتوا قمتوا بيها، يعني في معركه راس العش احنا عملنا عشان تكوني في الصوره حضرتك. احنا عملنا 92 عمليه. مش عمليه ولا 2 و3، 92 عمليه، بين عمليات اغاره وعمليه. اول عمليه اغاره عملناها احنا، اول كمين عملناه وحصلنا على اسير احنا، اول عمليه استطلاع بالمنطاد احنا، اول عمليه حصول على صواريخ كانت اول مره تتحط على الجبهه وطلب مننا ان احنا نجيبها المجموعه. اول عمليه يعني احنا كنا بادره القوات المسلحه. برضه نقول لك احنا دمرنا المجموعه، دمرت الاتي 430 بين قتيل، ده المجموعه الوحيده، 430 اسرائيلي بين قتيل وجريح، تدمير 77 عربه مختلفه، تدمير 17 دبابه، الحصول على اول اسير، تدمير اعداد كبيره من منشات العدو. يعني المجموعه عملت حاجات كتيره جدا، من اول معركه راس العش اللي عملها الصاعقه. معركه راس العش اللي عملها الصاعقه فصيله من كاف 43 صاعقه. العدو اللي تقدم، اذا كنت عاوزه تعرفي، احنا قدامنا دقيقه انا اسفه جدا، فاحنا عايزين في خلال دقيقه يعني نقول بايجاز شديد نتكلم على موضوع استشهاد الشهيد ابراهيم الرفاعي. اتفضل. الشهيد ابراهيم الرفاعي الحقيقه هو احنا كنا في الغردقه، فتحركنا من الغردقه عشان نروح لقياده الجيش الثاني عشان ناخد مهمه هناك للتنفيذ، وكانت المهمه المفروض مغايره على اللي احنا نفذناه.
كنا هنيجي مع الطيار بتاع الميه ونركب الغام لاصقه ننسف الكوبري اللي بيعدوا عليه للثغر. فالفريق الشاذلي غير المهمه للشهيد ابراهيم الرفاعي وقال له هتطلع تمنع العدو من دخول للاسماعيليه. ففعلا يوم 18 بالليل الساعه 12 تقدمنا على طريق نفيشه المجموعه كلها بالكامل لغايه ما وصلنا لاخر الجناين، في موقع دفاع جوي موجود في اخر الجناين ديت. فالمهم واحنا بعد الموقع والمتقدمه المجموعه شاهدنا دبابات متقدمه للعدو مقابلانا، كانت المسافه حوالي بتاع كيلو. المهم قربت لغايه ما وصلت 500 متر. فقرر الشهيد ابراهيم الرفاعي ان احنا هننتشر يمين وشمال الطريق في كماين ونمنع العدو من التقدم دخول منطقه الاسماعيليه في نفيشه. فالمهم هو نشر الناس وبعدين اختارني انا واربعه صف ضباط طلعنا على اعلى موقع للدفاع الجوي، موقع الدفاع الجوي. كان معانا في حاجه اسمها مدفع ميم دال بيضرب الدبابات 57. بدانا نضربه بيه على الدبابات بتاعه العدو وفعلا تم تدمير 3 دبابات. احنا كنا على اعلى قمه علشان يبقى في ظهور متبادل بين الدبابات الفرد اللي بيضرب. كنت انا معاه واربعه صف ضباط. المهم ضربنا، قعدنا نضرب لغايه حوالي الساعه 12 فبدا ظهورنا يبقى واضح لان احنا في اعلى قمه وفي ظهور مباشر ودمرنا لهم 3 دبابات. فبقت في ضديه جامده وبقت ظهورنا واضح. ففي واحد صف ضابط بيشد الشهيد ابراهيم الرفاعي كان الراديو بتاع اللاسلكي بدا يلمع في الشمس. فبيشد بيقول له يا فندم تعالى هنا لحسن الضرب ضغط. فكانت وقع عليه فقال له يا فندم انا شديتي جت جامده ولا ايه؟ فكانت دي وقعت الاستشهاد، جات له شاطه صغيره في القلب مباشره حتى ما خرج دم كتير. فالحق يا فندم الحق، كنت انا ملازم اول ياما، الحق يا فندم ابراهيم الرفاعي اصيب. طلبت الدكتور علي نصر بعت عربيه جت تاخدوا العربيه في مصطبه للموقع من ورا واحنا والعربيه موجوده. وقع الدنا بين العربيه وبين المصطبه في مسافه 15 متر، لم يصاب احد لا فوق ولا تحت. يعني ربنا كان كاتبها له شهاده. هذه الشهاده ساعه اذان الجمعه يوم 19 اكتوبر اللي بيقول الله اكبر واستشهد في هذه الاثناء الشهيد ابراهيم الرفاعي. واحنا لغايه النهارده فعلا بنقول الله اكبر ولا على شهدائنا وفعلا هم احياء عند ربهم يرزقون. كلمه اقولها اخيرا سريعا بعد اذن حضرتك. لازم نقول واعدوا لهم ما استطعتم من قوه ومن رباط الخير ترهبون به عدو الله وعدوكم. لازم نبقى مستعدين وجيش مصر مستعد ونحافظ على جيش مصر ان شاء الله. انا بشكر حضراتكم ونحافظ على مصر اكيد. ده هو ده الهدف الرئيسي. دي هي الدنيا بالنسبه لنا بالظبط كده. انا بشكر حضراتكم، كل سنه وحضراتكم طيبين يا رب دايما، وبنشكركم بناء عن كل شعب مصر فعلا على البطولات اللي انتم قمتوا بيها. دي كانت فقرتنا النهارده في يوم الشهيد اللي بنقول فعلا ان ربنا سبحانه وتعالى ان الشهداء احياء عند ربهم يرزقون. فتحيه لارواح الشهداء وتحيه ايضا لكل مصابي العمليات الحربيه اللي عايشين لغايه النهارده بقطع من او اجزاء من اجسامهم مش موجوده نتيجه الحروب اللي عاشوا بيها، وبرغم من كده هم صابرين وفخورين باللي ضحوا بيه من اجل مصر. الفقره اللي جايه مشاهدينا هتبقى مع ايمان وهنتكلم فيها عن الطفل اللي عنده توحد ازاي يكون في تغذيه ليه. فاصل ونرجع مع ايمان. يعني ايه كلمه وطن؟ يعني